فيلمنا بيبدأ مع نوى وهي بتحضر شنطتها عشان تروح مع والدتها لبيت جوزها، وأثناء ما بتحضر بتتردد إنها تاخد صورة والدها لحد ما بتقرر تاخدها، وبعدها بتركب مع والدتها العربية. وفي الطريق بتبقى نوى حزينة جدا لأنها سابت صحابها وحبيبها ومش بتكون عايزة تكلم والدتها، فبتقول لها والدتها إنها كل مرة حاولت تحسن فيها حياتهم كان بيطلع لها وحش بيدمرها من تاني، وإنها المرة دي حاسة إن كل حاجة هتكون كويسة. وبعد شوية بيوصلوا سوا للبيت واللي بيكون عبارة عن فيلا ضخمة جدا، وبتنبهر نوى بجمال المكان وبتشوف اوضتها اللي بتكون مليانة هدوم غالية جدا، فبتتصل بسرعة بأعز أصدقائها وبتحكي لها عن كل حاجة في البيت، لكن بتبقى بتتريق عليها. وأثناء ما بتقول لها إنها متأكدة إن مش هتلاقي أكل زي اللي كان عندهم في البيت، بيظهر لها نيكولاس واللي بيكون ابن زوج والدتها، وبيظهر إنه شخص غني جدا ومتكبر، وأول ما بيشوفها بيتنمر عليها وبيقول لها إن هو أنواع الأكل الموجودة في التلاجة، فبتتضايق نوى منه. وقبل ما بتمشي بتلاقي الكلب بتاعه واقف قدامها، فبتخاف جدا وبيقع منها موبايلها قدامه وبتكون عايزة تضربه، لكن نيكولاس بيبعده عنها وبيقرب منها وبيظهر إعجابهم ببعض من نظرات عينيهم. وبعد شوية بيجي ليستر زوج والدتها وبيسألها لو رحبت بأخوها، وبتمشي وبتسيبهم. وبالليل بتخرج العيلة كلها علشان تتعشى سوا، وبتتأخر نوى جدا، فبتخاف والدتها انها محتارة تلبس انه فستان من فساتينها. وفجأة بتظهر نوى وهي لابسة نفس التيشيرت بس في وسطه حزام، وبتبقى كأنها حولته الفستان. فبيقول لها ليستر انه جميل جدا عليها، لكنها بتتضايق والدتها لانها مش بتحافظ على شكلهم. وفي الطريق بتبعت نوى رسالة لحبيبها دان وبتطلب منه يكلمها، وفجأة بتلاقي نيكولاس وهو ماشي بعربيته جنبها وبيرخم عليها. وبعد شوية بيوصلوا كلهم للمطعم اللي هياكلوا فيه، وهناك بتقدم نوى نفسها على انها زوجة ليستر، فبيستغرب الكل لانها اصغر منه بكتير، لكن ليستر بيصلح الموقف بسرعة وبيخليهم يشوفوا زوجته اللي بتكون من سنه. وعلى العشاء بيقعد الكل يتكلم، وده لما حد ما بيقول نيكولاس هيروح يخلص ورقه في الشركة، فبتشكره والدة نوى فيه وبتقول ان نيكولاس بطل في ركوب الامواج وفي اكتر من رياضة، وكمان بيدرس الحقوق ودرجاته عالية جدا. فبتتريق نوى عليه وبتقول له حتى لو فشل هيشتغل برضه في شركة والده. وبعدها بتقرر ان هي كمان ترجع للبيت، فبيطلب ليستر من ابنه انه يوصلها علشان ما تضطرش تركب تاكسي، فبيوافق نيكولاس وبياخدها معاه في العربية. وفي الطريق بيتخانقوا هما الاتنين بسبب سواقته نيكولاس المتهورة، وبتفضل ان هو يشتمه وتضايقه علشان يقف، لكن نيكولاس بيقول لها ان هو واضح ان والدتها بتحبها جدا وعشان كده مستحملاها. فبيقول لها نوى انها اصلا ما تعرفش يعني ايه الحب امهات، فبيتعصب نيكولاس جدا وبينزلها غصب عنها من العربية وبيمشي وبيسيبها. وبتتصدم نوى من اللي حصل وبتحاول توقف اي عربية تاخدها في الطريق لحد ما بيوقف لها شاب وبيحاول يساعدها، وبيعرف انها قريبة نيكولاس وبياخدها معاه للحفلة اللي رايح لها. وبتفهم نوى ان نيكولاس بيكتب على والده وبيقوله ان هو رايح الشركة في حين انه بيروح حفلات مع اصحابه، فبتقرر انها هي كمان تروح معاه. وفي الطريق بتتعرف اكتر على الشاب اللي بيوصلها واللي بيكون اسمه ماريو، وبيظهر انه معجب بيها. وبعد شوية بيوصلوا نوى للحفلة وبيعرفها ماريو على شاب اسمه روني واللي كان لسه خارج من السجن النهاردة، واللي قبله بيطلب منه ما يقربش منها لانه خطر. وبعدها بيعرفها على اكتر من مجموعة لحد ما بيوصل لمجموعة اللي قائدهم بيكون نيكولاس، وبتشوفوا ان هو البنات كلها حواليه بسبب وسامته، فبتحس بالاشمئزاز منه وبتقف لوحدها لحد ما بيشوفها نيكولاس، فبيتعصب عليها لانها مرجعتش للبيت، فبتضربه نوى لانه هو سابها لوحدها على الطريق، وبتهدده ان هو لما سابهاش براحتها هتقول لوالده على اللي هو بيعمله. فبيتضايق نيكولاس منها وبيمشي وبيسيبها. وفجأة بتيجي بنت تقف جنبها من مجموعة نيكولاس وبيتعرفوا على نفسها وبيكون اسمها جينا، فبتحكي لها نوى على نيكولاس المتكبر والبنات اللي حواليه، وبتحكي لها عن صديقتها المقربة وحبيبها اللي سابتهم في مدينتهم لكنهم اختفوا فجأة هما الاتنين ومش عارف توصل لهم. فبتضحك جينا وبتطلب منها تنساهم احسن وتدور على حبيب وصديقة جديدا، وبعدها بتخليها ترقص وتستمتع بوقتها. واثناء ما نوى بتتمشى بيوقفها صديق روني وبيتعرف عليها وبيعرض عليها مشروب، لكن اول ما نيكولاس بيشوفها بيجري بسرعة ويوقع من ايديها المشروب وبيضرب صديق روني وبيطرده كمان من الحفلة. فبتتعصب نوى عليه وبتسأله عن السبب، فبيقول لها ان هو حاطط مخدر في المشروب اللي هي اخدته وبيقرر يرجعها للبيت. وبعد شوية بيبدأ مفعول المخدر يشتغل وبتتعب نوى وهو جدا، لكن بيقدر يوصلها لحد السرير. وقبل ما اهلها بيوصلوا لكن بتلاحظ انها بتخاف من الضلمة، فبيسيب لها النور وبيمشي. وفي تاني يوم بتصحى نوى وهي مش فاكرة حاجة وبتسأل نيكولاس بسرعة عن اللي حصل الليلة، فبيوهمها نيكولاس ان هما دخلوا مع بعض في علاقة
لحد ما والدتها بتيجي وبتسألها لو اتبسطت مع نيكولاس وجينا بالفيلم امبارح، وبتقولها انها مبسوطة انها انسجمت مع نيكولاس، وده بتستغرب ان هو كلام والدتها، وبتفتح الموبايل وبتلاقي رسالة منها لوالدتها وبتقول فيها الكلام اللي بتقوله كمان، وان نيكولاس شخص لطيف جدا وانها حكمت عليه بالغلط. فبتتعصب نوع جدا وبتطلب من نيكولاس ما يمسكش موبايلها تاني، وبعدها بتخرج مع جينا وباقي المجموعة للشط، وهناك بتسمع نوع وهما بيتكلموا عن سباق عربيات بيتعمل بالليل. فبتقرر انها تروحوا بالليل، وبتشوف نوع السباق اللي بيبدأ بين مجموعة روني وبين مجموعة نيكولاس، ولكن فجأة بيشوف نيكولاس نوع وهي لابسة لبس حلو جدا وبينبهر بجمالها، وده لدرجة انه بينسى يبدأ السباق، ولكن بعدها بيحاول يركز وبتنهار نوع وما بتكونش عارفة تتصرف ازاي، وبتستمتع بالسباق جدا وبيظهر انها بتفهم فيه، وبيكسب نيكولاس السباق وبتتفرح جدا بيه. لكن فجأة اثناء السباق بتشوف ان هو صور لصديقها دان وهو بيخونها مع اعز اصحابها، فبتحاول جينا تخفف عنها وبتطلب منها تدور على اي حد مثير اكتر من حبيبها ويتغزوا بيه. فبترقص نوى وبتسكر لحد ما بتلاقي شاب وسيم، وبتقرر انها تتصور معاه لحد ما فجأة بيجي نيكولاس وبيضربه وبيخليه يمشي. فبتتخانق مع نوى لانه بيبعد عنها كل الناس، وبياخد منها الموبايل وبيسألها عن سبب تصويرها لنفسها لحد ما بيلاقي الصور لحبيبها وهو بيخونها، فبيسألها لو تحب يتصوروا هما سوا في نفس الصورة. وفجأة بيقرب منها وبيزيد اعجابهم ببعض، لكن بيحاولوا ينكروا مشاعرهم، وبيوقف نفسه وبيطلب منها تركب العربية لحد ما بيخلي جينا توصلها. فبتركب نوى في مكان للسواق وبتنبهر بجمال العربية لحد ما فجأة بيجي روني يقف جنبها وبيطلب منها تسابقه. فبترفض نوى وبتقوله ان هي مش عايزة تتسابق، لكن روني بيستفزها وبيقولها ان هي لو ما سابقتوش مجموعة نيكولاس هتخسر وهو هيكسب. وفجأة بيتلاقي نفسها في وسط جمهور مستني السباق يبدأ، فبتقرر انها تسبقه، لكن بتستنى لما الاشارة تبدأ وبتحط ميك اب علشان تجبره يستناها. وبعدها بتبدأ نوى السباق في الوقت اللي هم عايزاه، وبتتصدم نيكولاس بعد ما بيوصل لآخر لحظة ومش بيلحقها، وبتتسابق نوى كأنها مسابقة محترفة، لكن روني بيقرر يخبطها علشان يخرجها من مسمار السباق، لكن نوى بتقدر تهرب منه وبيتخلص السباق بسرعة كبيرة وبتكسب روني كمان. وبيتصدم نيكولاس من موهبتها وبيزيد إعجابهم ببعض، لكن فجأة بيقف روني وبيطلب منه يدفع له تعويض لأنه ما سابقوش بنفسه، ولأن كمان اللي سابقه واحدة مش مجموعته، وعلشان كده لازم يدفع له فلوسه ويديله العربية بتاعته. فبيضطر نيكولاس ان هو ينفذ قواعد السباق لحد ما بيسمع روني وهو بيشتم نوى، فبيضربه وبيتخانق المجموعتين سوا، لكن بيلاحظ نيكولاس ان هو نوى قاعدة على الارض وهي خايفة ومنبهرة من العياط. وبعد الخناقة بياخد نيكولاس عربيته وبيرجع للبيت، وبيعدي اكتر من يوم وبتعرف ان نوى ونيكولاس مش بيرجع للبيت، ولكن والدتها بتقوله انها عندهم حفلة مهمة في الشركة واكيد نيكولاس هيظهر. في الوقت ده بيظهر نيكولاس وهو قاعد مع اخته اللي بتكون اخته من مامته بس، وبيبان ان هو بيحبها جدا، لكنها بتكون مريضة ودايما لوحدها، فبيحاول انه يعوضها عن غياب والدتهم واللي اتخلت عنهم هما الاتنين. في الوقت ده بيجي ميعاد الحفلة وبيوصل ليستر مع زوجته، وان هو من غير نيكولاس، فبيكون متضايق جدا بسبب ابنه الوحيد اللي مجاش لحفلة مهمة زي دي. وبالليل وبعد الحفلة بيرجع نيكولاس اخيرا للبيت، وهناك بيلاقي ان نوى قاعدة تتفرج على سباق على التلفزيون وجنبها الكلب بتاعه، فبيستغرب ازاي قربوا من بعض بالسرعة دي. هو بيقعد نيكولاس جنبها وبيتكلم معاه عن المسابقة اللي بتتفرج عليها والحركات اللي فيها، وبتعرف ان نوى خبيرة في سباقات العربيات بسبب والدها اللي كان كمان محترف فيه. فبتعتذر له نوع على العربية بتاعته اللي خسرها بسببها، لكنه بيقرب نيكولاس منها وبيعرف ان عمره ما انجذب لحد زيها، وبيقربوا من بعض اكتر لحد ما بيسمعوا صوت والدة نوى واللي بتعاتب نيكولاس انه ما جاش الحفلة، وبتطلب منه يصالح والده. وفي تاني يوم بتصحى نوى من النوم وبتقرر انها تغسل عربيتها، وبيشوفها نيكولاس وبيقف يتفرج عليها وبيطلب منه تبعد عنها، لكنه بيقرب منها. فبترش نوى عليه ميه وبترش على نفسها علشان تغريه، لحد ما فجأة بتلاقي والدتها جاية ومعاها دان وبتبقى عاملة لها مفاجأة. فبيحضن نوى اول ما بيشوفها وبتخاف انه يلاحظ ان هو نفس الشخص اللي اتصورت معاه، وبتحاول ان هي تخبي نيكولاس باقي اليوم. واثناء ما بيحتفلوا سوا بيفضل نيكولاس يقرب من نوى وما بيكونش قادر يبعد نفسه عنها، لحد ما فجأة بتوصل رسالة ومعها ورد لنوى وبتلاقي مكتوب فيها انها هتدفع ثمن اللي عملته. وبتستغرب ان هو الرسالة وبتسأل دان اللي هو عملها، لكن دان بيقولها ان هو مش شخص عنيف عشان يقولها كده. فبتقوله ان هو لو عايزها تسامحه لازم ما يقولش لحد على الصورة دي. وفي المكان تاني بيظهر روني وهو واقف في شخص وبيقوله انه يلتزم بخطتهم، وبيظهر نيكولاس وهو خارج مع اصحابه في الطريق وبيوقفوا روني وبيقوله ان هو عاوز يوصل رسالة لاخته. فبيتخانقوا سوا وبيرجع نيكولاس البيت وهو مليان كدمات، وقبل ما بيطلع اوضته بيشوف دان وهو داخل لغرفة نوى،
فبيتضايق جدا وبيروح يقعد بره البيت لحد ما بيفاجئ ان هي اصلا نايمه بره، وبيظهر انها كانت مستنياه. فبيقرب منها وبيعرف ان هي عمره ما حس بالغيره دي لاي حد قبل كده، لكن فجاه بتلاحظ وجود جرح سكينه على بطنها، فبيمثل انه ما شافهاش وبيغطيها بسرعه. وبتفوق ان هو بتلاقي كله مليان جروح وبتحاول تعالجه. وبيقربوا من بعض لحد ما فجاه بيسمعوا صوت دان، فبيرجع كل واحد فيهم لأوضته. وفي تاني يوم بيرجع دان لمدينته بعد ما انفصل هو ونوى تماما. وفجأة بتجيب الخادمة رسالة تانية لنوى من المدرسة، لكن أول ما بتفتح نوى الرسالة بتلاقي مكتوب فيها إنها هتشوف معاناة عمرها ما شافتها جدا في حياتها. فبتتخض جدا وبتخبي الرسالة دي وبتقرر ما تقولش لحد. وبعد شوية بيخرج نيكولاس مع صديقته المقربة آنا، واللي بيظهر انها بتحبه وبتكون غيرانة جدا من نوى. وبيكون كمان ماريو معاهم واللي بيظهر انه معجب بنوى. وبعد ما بيوصلوا بتكتشف نوى انهم رايحين ساحة قتال بيتخانقوا فيها، فبتتعصب نوى جدا وما بتستحملش تتفرج على نيكولاس وهو بيضرب، فبتطلب منه ما يستخدمش العنف عشان يفرغ عن غضبه. لكن أنا بتعطيها وبتخليها تبعد عن نيكولاس وبتطلب منه ما يسمحش لحد يلين قلبه. وبيدخل نيكولاس يتخانق وبتمشي نوى من القاعة، فبتخرج ماريو وراها وبيعترف لها ان هو معجب بيها. لكن فجأة بيظهر نيكولاس من وراها وبيضربه فبيتخانق معاه. فبتتخانق نوع مع نيكولاس وبتطلب منه ما يتدخلش في حياتها تاني، لان هي مش عايزاه اشخاص عنيفة تاني في حياتها. وبتمشي وبتسيبه وبتعدي الايام وبيبعد نيكولاس فعلا عن نوى، لكن في نفس الوقت بيكون مفتقدها جدا. وبتستمر رسائل التهديد اللي بتجيل نوى وبتكون خايفة. في الوقت ده بيتكلم ليستر مع نيكولاس وبيطلب منه يكون مع نوى طول الوقت، وده لان والدها خرج من السجن من اسبوعين. وبيحكي له ان والدها حاول يقتلها قبل كده بالسكينة وهي صغيرة، وانه كان بيضرب والدتها طول الوقت وكان محول حياتهم لجحيم. وبعدها بيديله ملف فيه حاجة تخص والدة نوى عملوا فيها في والدتها علشان يفهم الموضوع كويس وياخد احتياطاته. وبيتصدم من اللي بيقراه وبيفهم سبب خوف نوى منه، فبيقرر انه يخرج مع اصحابه عادي وبيحاول يبعد عن العنف على قد ما يقدر. وفي يوم بتخرج نوى مع جينا وباقي اصحابهم لحفلة، لكن بتشرب نوى لحد ما بتكونش مش قادرة تسوق. فبتتصل جينا بنيكولاس علشان يجي ياخدها. في الوقت ده بيظهر نفس الشخص اللي كان بيخطط لحاجة مجهولة مع روني، لكن قبل ما بينزل من العربية بيرجع في كلامه وبياخد نيكولاس نوى وبيخرجوا سوا وبيعترفوا لبعض بإعجابهم، لكنه بيبقوا متأكدين إن والدهم ووالدتهم مش هيوافقوا بعلاقتهم مع بعض. فبيقرروا إنهم يقضوا آخر ليلة ليهم سوا، وبعد كل واحد يركز في حياته. وبيفضلوا سهرانين لحد تاني يوم. وفي طريقهم للبيت بينزل نيكولاس يشتري حاجة من البنزينة، لكن فجأة بيظهر روني واللي بيخطف نوى في عربيته. وبيرجع نيكولاس البنزينة وبيتصدم لما بيلاقي نوى مش في العربية وبيعرف انها اتخطفت. فبيبلغ بسرعة اهلها والشرطة، واللي بيشوفوا روني وهما بيخطفها فبيعاتبوا والده على تهوره ولانه رجع للسباقات والقتالات من تاني، وعلى الرغم من انه وعده. وبعد شوية بيعرفوا ان روني اصلا كان مسجون مع والدة نوى واتفقوا سوا على خطفها. في الوقت ده بتفوق نوى بتلاقي نفسها في مكان ضلمة وبتشوف شخص قاعد قدامه وبتفتكره ان روني، وبتتخانق معاه وبتسأله ده علشان سبقته. ولكن فجأة بيظهر قدامها والدها واللي بيسألها هي لو فعلا قدرت تسبق روني، لان ده معناه ان هو ما كانش اب وحش. وبيقول لها انه هيخليها تدفع تمن شهادتها عليه في المحكمة والحكم عليه سنتين بعد فيهم بسببهم اكتر من حاجة بيحبها وهي العربيات. وبيقول لها ان المرة دي بجد ناوي يقتلها. وبيتصل قدامها بوالدتها وبيطلب منها تجهز له $1,000,000. وبيتقابلوا في مكان معين، فبتجهز الشرطة نفسها حوالين المكان. وبتروح والدة نوى مع زوجها ليستر بالفلوس، لكن والدة نوى بتكون متأكدة ان جوزها السابق مش هيجي لانه معاه الفلوس، وانما عايز يشوفهم متدمرين. في الوقت ده بيقف نيكولاس يراقب اللي بيحصل، فبتركب الشرطية المسؤولة العربية معاه لحد ما فجأة بيجي يبقاله فكرة وبيعرف ان ممكن يتبع موقع العربية اللي روني خدها منه. في الوقت ده بيظهر والدة نوى وبيتفرج على الكاميرات وصوت وصورة على زوجته السابقة وجوزها وهما قلقانين لحد ما بيعرف ان مكانه اتكشف. فبيروح بسرعة روني يضربه لانه ما قالوش عن ان ابنه كسبته. وبعدها بياخد بنته وبيجبرها تركب معاه عربية نيكولاس تحت تهديد السلاح. في الوقت ده بيوصل نيكولاس وبيفضل ماشي وراهم وبيبقى كأنهم هما الاتنين في سباق، لكن الشرطة بتقدر تحاصر عربية نوى وبتقول لها والدتها انه ما قدموش حل تاني. وبيوجه ناحيتها المسدس وبيشوف نيكولاس اللي بيحصل وبيبقى مستني اي اشاره من نوى لحد ما بتشاور له نوى ان هو يعمل نفس الحركه اللي اتفرجوا عليها سوا على التلفزيون. وبيتجه كل واحد فيهم ناحيه التاني باقصى سرعه، وعلى اخر لحظه قبل ما يخبطوا في بعض بيلفوا الحوالين مع بعض ب 360 درجه. واثناء ما بيلف بيوطي نيكولاس ومعاه نوى وبتضرب الشرطيه جنبه النار على والدها وبتقدر تنقذها. وبعد شويه بتوصل والدة نوى وبتشكر نيكولاس
على إنقاذ حياة بنتها، وأخيرا بينتهي كابوس جوزها السابق للأبد، وبيكمل نيكولاس في علاقته مع نوا. وفيلمنا بيخلص لحد كده. ما تنساش لو الفيلم عجبك تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد.